الحمد لله نعمة الوطن، وشرفنا بالإيمان، وأكرمنا بالحرية، والصلاة والسلام على من قال: من قتل دون ماله فهو شهيد. أما بعد، فيا أيها الأحبة، هذا اليوم ليس كبقية الأيام، إنه يوم 14 من أغسطس، يوم ولد فيه وطننا الحبيب باكستان بعد ليل طويل من المعاناة وسنين من الظلم والاضطهاد. باكستان لم تأتنا هدية من أحد، بل صرخت لها حناجر المظلومين، وكتب اسمها بدم الشهداء على صفحات التاريخ. إنها أرض آذان الحر والشريعة الكاملة والعقيدة الصافية. كم من شهيد قدم نفسه ليبقى لا إله إلا الله شعار هذا الوطن. كم من أم ودعت ولدها ولم تبكي، بل قالت: الحمد لله الذي شرفني بشهيد. فليجوز لنا بعد ذلك أن نخون هذا الوطن، أن نفسد فيه، أن ننسى تضحيات المؤسسين، أن نبيع المبادئ من أجل دراهم المعدودة؟ كلا والله، نحن جيل لا يركع إلا الله، نحن أبناء وطن بني على الإيمان، ولن يحمى إلا بالإيمان. فيا شباب باكستان، كونوا سواعد البناء لا معاول الهدم، كونوا أمل الغد لا عار الأمس. ارفعوا راية باكستان بالإخلاص لا بالصراخ، بالأمانة لا بالخيانة، بالعلم والعمل لا بالجهل والكسل. ونقولها اليوم من أعماق القلب: يا باكستان، لا نبيعك أبدا، لا نخونك أبدا. أنت أمانة في أعناقنا، ودعاء في سجودنا، وروح تسكن فينا. اللهم احفظ وطننا وانصره على من عاداه، واجعلنا من الصادقين في حبه والعاملين في خدمته. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته। मेरे प्यारे वतन कीमत तेरी पहचानते हैं हम।